هاي مدرسة التقية في الحي العسكري. هاي أول قاعة امتحانية، صف خامس امتحانهم اليوم لغة عربية، والصف السادس اجتماعيات. هذا حال طالب قاعد على الرحلة كل الماي جواه. ايه. هاي القاعة الثانية. ماكو عيني. صار عيوني صار. وين؟ ونوقف هنا بالساعة إلى باب المدرسة. أبو قاعد هنا؟ إيه. المدرسة أريدها مفعول به. المدرسة أريدها تكون شنو؟ مفعول به. زين. السؤال الثالث، أعربي ما يأتي. فازت اللاعبات.